إذا هن متفقين بتكونوا غلطانين، وإذا أنتوا مش غلطانين بيكونوا هن مش متفقين. ويا لطيف الأدب العربي شو عويص. مش عم تفهمها؟ لا أمل بذلك. إيه بلاها، بلشت تروق البلد؟ بتروق بتروق. هلا كل واحد بيعلق مع مرته وما بيعودوا فاضيين لحدا. نيالك انت ما بتعلق مع حدا. امبلا بعلق انا والمرايه. وليه؟ وليه واحد واطي انت؟ وليه واحد سكري انت؟ شو؟ العمى ب60 قلبك هسو لا ولا كلمة. بشرفي ادمي حابسه بهالمراية بتمرجل علي بسبه، صحيح بيفتح تمه بس ما بيسترجي جاوبني، وساعة اللي بدي ها ضبه بجيتي. لانك صاحي ولانك دايخ قاعد معي وقاعد بالمراية والقنينة ساكنة بفكرة. ياي شو عندي اشغال. بتعرفي شو كانت الدنيا وحشة بلا سكرية. السكرية أناديل الراحة بليل هذا العالم. أول ما شفتك عرفتني على حالك بيتك الساحة. رح تسمح لي الليلة قاسمك بيتك. غريب وسكران اجتمعوا. ولو بيت الضيق بساعة ألف صديق، كيف لو كان البيت ساحة؟ أنا من هون لهون وإنتي من هون لهون، أوسع من قصر الأمير وسقفنا عالي.